مشتق من مشتقات المورفين، لك ان تتخيل، بس بجرعات قليله جدا وبتعديلات كده في التركيبه بتاعته، بيكون مهدئ للسعال جيد جدا. أدوية السعال الجاف دي ممكن تلاقيها في الصيدليات، عبارة عن تركيبة دوائية بأكتر من مادة فعالة، مش بتكون مادة واحدة، بيكون معاها مضادات الحساسية، مضادات هيستامين، إلخ. طب ادينا أمثلة علشان نعرف الأدوية اللي في مصر. مثلا هديكوا أمثلة عن السوق المصري. في دواء اسمه سيلجون، موجود منه قراص للكبار، نقط للفم للأطفال، وأقماع أو لبوس للأطفال برضو. كمان في دواء اسمه سايرينول، ده شراب فقط، برضو مهدئ للسعال الجاف، مشتق من مشتقات الكاديين لو تفتكر. من الأدوية الجديدة برضو اللي موجودة في السوق المصري حاجة اسمها كاف كات، المادة الفعالة اسمها بيوتاميريت ستريت، ما علينا من الاسم بتاع المادة الفعالة، بس ده مهدئ للسعال ومضاد للالتهاب وبيقلل تقلصات الشعب الهوائية فيها تقلصات، هو بيعالج دي كمان من أدوية السعال الجاف مشهور جدا وممكن نكون كلنا تعرضنا ليه، دواء اسمه نوتوسيل، في مادة فعالة برضو بتهدي السعال وفيها برضو فعالية مضادة للالتهاب. فالأدوية دي اللي بيكون ليها مفعول أكتر من مفعول دي بتكون مفيدة جدا، مش بس بتهدي السعال، لا دي كمان لو في التهاب فيها فعالية مضاد للالتهاب. في دواء معروف جدا في السوق المصري اسمه ترايامينيك كوف اند كولد، ده برضو مادة فعالة اسمها دextromethorphan، مشتق من مشتقات المورفين، لك ان تتخيل، بس بجرعات قليلة جدا وبتعديلات كده في التركيبة بتاعته، بيكون مهدئ للسعال جيد جدا. وكمان الترايمينيك كولد ده الدواء ده فيه كلورفينرمين ماليات، يعني في مواد اخرى فعالة غير المادة المخصصة ان هي تكون مهدئة للسعال، عشان يكون مهدئ للحساسية ومضاد للاحتقان. كمان أدوية كتيرة موجودة في السوق المصري والسوق العالمي بنستخدمها لتهدئة وعلاج السعال الجاف.